السلام عليكم، ان شاء الله راكم لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير. خاوتنا اليوم جبنا لكم حاجة جديدة ان شاء الله في la chaîne تاعنا. Bon، عندنا هذا ال coffret. Bon، عندنا هذه السلة تاع cosmétique، هذا الموديل، هذه سله تاع cosmétique ويجي معها coffret صغير. هذا pour accessoire ولا bijou، تسمى واحد يحب يحط فيه زعما نقولوا ذهب تاعو، ولا يحب يحط فيه مساسك ولا ساعة ولا هاو كيف داير. كاين في هذا الموديل، وعندنا موديل واحد اخر جاي في ال rond، دوك نزيد نوريكم ال modèle deuxième. وعندنا هذا الموديل في ال rond، هاو كيف جاي. هذه تاع cosmétique هنايا، ويجي معها coffret هكذا ثاني pour bijou. Coffret ف rond. هذو هما les modèles اللي عندنا. Les couleurs راهم كاينين، كاين deux couleurs، كاين في الباج وكاين في ال rose. ال prix تاعهم راح يكون 250,000، والتوصيل راهو كاين التوصيل. درك نخلي لكم مع اخر الفيديو في الوصف، نخلي لكم ال numéro تاع الواتساب اللي يحب يدير commande، والتوصيل راهو كاين. معكم كالعادة حمزة من قناة نبض جديد. خاوتنا تهلاو.